بعد 9 أيام من الواقعة نجحت الأجهزة الأمنية بمديرية أمن الدقهلية بالتنسيق مع ضباط فرع الأمن العام من التوصل لمرتكبي واقعة قتل الطالب إيهاب أشرف عبد العزيز ومقيم قرية 7 ثابت بنطاق مركز الاستاموني، والذي جرى العثور على الجزء السفلي من جسده بتاريخ 13 فبراير الماضي، ليتبين أن وراء ارتكاب الواقعة مدرس فيزياء يتلقى المجني عليه لديه درس خصوص ونجار على صلة قرابة به. بدأت القضية بتلقي اللواء مروان حبيب مدير أمن الدقهلية، اختار من اللواء محمد عز مدير المباحث الجنائية يفيد بورود بلاغ لمأمور مركز شرطة الاستاموني بعثور عدد من الأهالي على جثة لشخص في العقد الثاني من عمره مشطور جزءه السفلي فقط داخل شيكارة. انتقل ضباط وحدة مباحث مركز شرطة الاستاموني بقيادة المقدم أحمد عوض رئيس المباحث، وبالفحص تبين أن الجثة لشاب مبلغ بغيابه يدعى إيهاب أشرف عبد العزيز، طالب بالصف الأول الثانوي 16 عاما، وجرى العثور عليه بمصرف بين قرية النقعة وقرية 7 ثابت بحر التبن، مقيد اليدين ومشطورة إلى نصفين.